السلام عليكم وأهلا بكم. الكثير من الأشخاص يرغبون في الهجرة واللجوء إلى دولة النرويج، وهذا الشيء بسبب المستوى العالي للمعيشة والرعاية الصحية والتعليم، وهذا بفضل الاقتصاد القوي والكمية الكبيرة من الموارد الطبيعية مقارنة مع حجم السكان. فهي دولة ذات مناخ شديد البرود، ويبلغ عدد سكانها حوالي 5 مليون نسمة، وتعد ثاني أقل دولة من حيث عدد السكان في أوروبا. أما عن اللغة الرسمية فهي النرويجية بالإضافة إلى الإنجليزية والسامية. أما عن جواز السفر النرويجي فهو يسمح للمواطنين بالدخول والتجول في 185 دولة وإقليم بدون تأشيرة، وهذا ما أدى إلى تصنيف جواز السفر النرويجي في المرتبة السابعة من حيث حرية السفر وفقا لمؤشرات هنلي لجوازات السفر. ولمعرفة المزيد عن هذا الموضوع سأترك لكم رابط الموقع الحكومي الرئيسي لدولة النرويج. الهجرة إلى النرويج عن طريق الدراسة. حقيقة الدراسة في النرويج تختلف من جامعة إلى أخرى، ويختلف قبولها من مدينة إلى أخرى، ولكن الأمر الثابت أن الطالب الذي يتمكن من الحصول على حق الدراسة في النرويج يمكنه في نفس الوقت أن يقيم فيها، لكن بشرط وهو العثور على عمل، وذلك في حال حصل الطالب على الدراسة في النرويج ويتمكن من العثور على العمل سيستطيع من خلاله الاستقرار والحصول على الإقامة الدائمة ومن ثم الجنسية. أما عن المنح الدراسية يوجد الكثير من المؤسسات النرويجية، ومعظمها لديها اتفاقيات ثنائية مختلفة مع المؤسسات الخاصة بالتعليم الأجنبي العالي، وغالبا ما يتم عمل هذه الاتفاقيات للتبادل بين المعلمين والطلاب والباحثين. بالإضافة إلى ذلك يوجد برامج وطنية تقدم منح دراسية وأنواع أخرى من التمويلات للطلاب الدوليين للدراسة في النرويج. ولرؤية المزيد عن المعلومات الخاصة بالمنح الدراسية عن طريق الموقع الحكومي لدولة النرويج. شروط العمل للطالب الجامعي في النرويج: يسمح للطالب بأن يعمل حوالي 20 ساعة في الأسبوع فقط، بإمكانه أن يعمل في أيام العطل وبدون أي مشاكل، أن تكون متقن اللغة النرويجية حتى تتمكن من الدراسة والتعامل مع المجتمع بشكل جيد، تقديم الخطة الدراسية الخاصة بك والتي تشرح من خلالها الطموحات التي ترغب في تحقيقها من دراستك في دولة النرويج، التأمين الصحي الذي يجب أن يغطي كافة المدة التي ستقضيها في النرويج حتى عودتك للوطن. إذا تمكنت من الحصول على العمل لمدة 20 ساعة في الأسبوع والعمل في أيام العطلة سوف يصبح بإمكانك التقدم بطلب الحصول على الإقامة الدائمة التي تسمح لك بالبقاء في النرويج بدون مشاكل. المستندات المطلوبة للحصول على تأشيرة النرويج الدراسية: ملء استمارة طلب للإقامة في النرويج، نسخة من جميع صفحات جواز السفر، شهادة القبول من جانب الجامعة، نسخة من شهادة إيجار الشقة التي سيسكن فيها الطالب أثناء الدراسة، شهادة الاستطاعة المالية. الهجرة إلى النرويج عن طريق العمل. الكثير من الأشخاص يلجؤون إلى أصدقائهم المقيمين في النرويج سواء كانوا يحملون الإقامة الدائمة أو الجنسية ليتمكنوا من مساعدتهم في إيجاد أو الحصول على عقد عمل لهم، لكن هناك طريقة أخرى ومضمونة أكثر، وهي أنه يمكن لأي شخص استخدام الإنترنت من أجل البحث عن عمل في النرويج، ويتم هذا الأمر من خلال المواقع الخاصة بالتوظيف المتوفرة على الإنترنت، لكن يجب أن تتوفر بك بعض الشروط، وهي سيرة ذاتية متكاملة تثبت بأنك تجيد اللغة الإنجليزية، أن يكون لديك خبرة مهنية لا بأس بها في أي مجال معين، أن يكون لديك مستوى دراسي جيد. فإذا استطاع الشخص استيفاء هذه الشروط فذلك سيسهل عليه الحصول على العمل في الشركة أو مع رب العمل الذي سيعمل عنده، وبالتالي فإن حصوله على أي عقد عمل سيمكنه من استخراج الفيزا من أجل الهجرة إلى النرويج. أفضل المواقع للبحث عن عمل في النرويج: الموقع الحكومي للبحث عن عمل في النرويج ناف، موقع أربيتس بلاسين، موقع إندد نورواي، موقع جوبز أن أوسلو، موقع ذي لوكال، موقع راندستاد، موقع جوب نورج، موقع أديكو. الهجرة إلى النرويج عن طريق الزواج. الزواج من مواطن أو مواطنة نرويجية هو أحد الطرق الشهيرة للحصول على فيزا النرويج بسرعة، فبإمكانك التعرف على فتاة نرويجية عبر أحد مواقع التعارف والزواج، حيث يمكنك الدردشة وتبادل الحديث مع نساء يتم اختيار البروفيل حسب العمر ومكان الإقامة والاهتمامات وغيرها من المعايير الأخرى. ولرؤية المزيد
المزيد عن المعلومات الخاصة بالزواج عن طريق الموقع الحكومي لدولة النرويج. الهجرة إلى النرويج عن طريق المفوضية السامية. الأمم المتحدة هي الجهة التي يمكن للاجئين المسجلين فيها بشكل نظامي الحصول على برنامج إعادة التوطين الذي يعرف أيضا بالسفر أو اللجوء أو الهجرة للخارج عن طريقها، ويمكن أن يتم توطين الشخص في النرويج عن طريق المفوضية السامية في البلد التي يقيم فيها ضمن حصة النرويج الدولية من اللاجئين، والمفوضية هي من تختار اللاجئين من قوائم اللاجئين المسجلين لديها. أيضا يمكنك رؤية المزيد عن المعلومات الخاصة بالهجرة إلى النرويج عن طريق موقع المفوضية السامية. تكلفة المعيشة في النرويج. تكلفة المعيشة هي أحد المعايير الرئيسية للهجرة إلى النرويج، وتقدر تكلفة المعيشة في أوسلو العاصمة حوالي 1500 إلى 2000 يورو شهريا. أما في مدن مثل إيست أفنجر فهي تقدر ما بين 1200 إلى 1500 يورو شهريا. وأيضا هناك الكثير من المدن الأخرى منها الرخيصة ومنها الباهظة. وبإمكانك رؤية المزيد عن المعلومات الخاصة بتكلفة المعيشة في النرويج عن طريق الموقع الحكومي. رواتب اللاجئين في النرويج. راتب الشخص البالغ بمفرده حوالي 1255 إلى 1351 يورو شهريا. راتب الطفل الذي لا يتجاوز عمر 18 عام حوالي 106 يورو شهريا. راتب الطفل الذي يتجاوز عمر 18 عام حوالي 724 يورو شهريا. هذا كل شيء في الفيديو. ملاحظة: جميع المواقع المذكورة ستجدونها على الرابط الموجود في صندوق الوصف. سلام عليكم.